شلونكم حبايب؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم فيديو عن ملف قوي وعظيم وماكو منه على التليجرام واليوتيوب بشكل كامل. نراويكم قوة الملف بكل بساطة. مثل ما تشوفون ال magic bullet، magic bullet قوي وبدون band وفي ثبات سلاح. ثبات سلاح حلو و magic bullet، واكو لون لاعب اخضر واكو بدون لاعب اخضر. والملف شغال على العالمية 32 bit، ماكو اي مشاكل وماكو اي band، وينفع للأقيام والرومات والمستودع والواوات أيضا، كلهن يشتغلون بدون أي مشاكل، خاصة بال sniper. يا إلهي ما حد راح يوقفك. حرفيا الطلقة وين ما تخليها راح تجي باللاعب وتدمره دمار. من أقوى الملفات اللي راح تنزل بالقناة مالتي اللي هو هذا الملف. نوع الملف هو نوع OBB وما بي أي مشاكل وما نازل بأي قناة قنوات التليجرام أو واليوتيوب. الصراحة ما عندي معلومة إذا كان نازل أو لا، بس اليوم أنا فتحت التشفير وسويت هذا الملف. والملف مجاني، واكو نوع ثاني مثله بس على مدفوع بحماية اقوى. تمام. وطريقة التحميل، روحوا على قناة التليجرام، حملوا، دخلوا على الرابط، حملوا الملف بكل بساطة، ودخلوا على التعليقات، كتبوا كيفية تركيب ملف ال OBB. اللي ما يعرف طريقة تركيب ملف ال OBB يكتب طريقة تركيب ملف ال OBB، راح يطلع له الشرح بالتعليقات مال القناة مالتي. تدخل على قناة التليجرام تلقى جوا مكتوب تعليقات اللي هو جروب القناة، تكتب طريقة تركيب طريقة تركيب ملف ال OBB، راح يطلع لك الشرح بكل بساطة. او اكتب شرح ال OBB راح يطلع لك الشرح بكل بساطة. وايضا عندي تطبيق جدار ناري حماية والملف مالته وايضا طريقة تركيب مالته. اكتب جدار ناري بالجروب وراح يطلع لك رابط تحميله مع الشرح ومع التطبيق والملف بشكل بسيط وسهل وماكو اي صعوبة. تمام. كل شي موجود بقناة التليجرام، انضموا له انتو، وعندنا حسابات وملفات حسب الطلب نصنع، وحياكم الله تدللون وبكم خير وحطكم بعيوني. خلص الكلام اللي عندي، فبس صرت اراويكم هذا الملف. ان شاء الله يعجبكم. وكل جمعة نسوي مسابقة على حسابات اسلوب خرافي واقوى، حسابات تيك توك وانستغرام وكلهن قويات كل جمعة. وبس دمتم في امان الله، ولا تنسون اللايك والاشتراك بقناتي، قناة اوسكار ملفات. وبس، مع السلامة.